عملنا فيديو قبل كده عن صيانه في الغساله. كنت هعمل المره دي فيديو عن صيانه في السخان، بس جالي حد مهم قوي عندي راح قال لي حاجه. قال لي لا ما تعشمنيش بالغساله وتسيبني بقى. سخان ايه؟ اجل السخان دلوقتي، تعال نكمل كلامنا في الغساله. كل البرجله اللي في الغساله اللي بتجيلك دايما سببها ان الصرف مسدود بتاع الغساله. هيجي لك صنايعي ياخد منك 200 300 جنيه ويقعد يلف ويدور حوالين الغساله ومش هيعمل لك اي حاجه. تعال نتعلم ازاي نفك ونسلك صرف الغساله ببساطه جدا. يلا بينا نشوف. ده دلوقتي ظهر الغساله، في مسامير داير هنا كده كده كده، في مسامير دايره كده هنا وهنا وهنا، في مسامير كده بفكها كلها. انا فكيتها كلها وخليت واحد بس عشان ما يضيعش وقتكم في التصوير يعني. الظهر بدل ما تفك منه الخرطوم دوت وتقطعه ممكن يطلع من هنا كده. بس طبعا رجعت لكم بعد ما نشفت الميه اللي وقعت علينا من الطرمبه. ده القفيز اللي انا كنت بفكه، اللي هو بيربط الخرطوم في دي ايه بقى؟ دي ترمبه الغساله، ترمبه الطرد. طبعا لازم الاول نكون فاصلين الكهرباء، برضو اي شغل في الغساله لازم نفصل الكهرباء الاول. فكينا القفيز دوت وطلعنا الخرطوم. دي الترمبه. الترمبه ورا منها كاوتشه، كاوتش التوصيل. الكاوتشه دي ورا منها، انا بدخل لكم جوه البتاع عشان نشوف احسن. ورا منها الابيض اللي هناك ده الفلتر اللي احنا بنفكه من قدام. وده الكاوتش اللي منزل الميه من الحله. هنفهم دلوقتي نظري على ورقه كده. ده الكاوتش اللي جايب الميه من الحله. ده يعني نادرا ما يتسد، ولو اتسد تبقى مشكله كبيره انك تضطر تفك الحله. الميه بتنزل على الفلتر اللي هو الماسوره دي، وبعدين تدي كاوتشه التوصيل دي، وبعدين تدي الترمبه، وبعدين تطلع على الخرطوم الخارجي. دلوقتي الميه دايما تركن فين بقى؟ بتركن يا اما اللي قصدي القاذورات اللي في الميه، يعني سواء فتل، سواء شعر، سواء املاح، وتعمل طوب في الاخر. وهوري لكم الطوب ده انا طلعته. يا اما بتركن، ما بتركنش في الكاوتشه اللي جايه من الحله دي، دايما بتركن في الفلتر، او بتركن في الماسوره دي، او جوه الطرمبه. فاحنا هننضف الثلاثه دول دلوقتي. هننضف الخط ده دلوقتي، الخط ده اللي هننضفه دلوقتي. طبعا ممكن نفك برضو القفيز دوت وننضف اي حاجه هنا. هننضف ده. طبعا اسهل طريقه عشان تفك الخط ده انك تفك الترمبه الاول. الترمبه بتتربط بمسمارين 10 من تحت. فكيت اهو مسمارين. كده الترمبه ممكن تطلع. نفك بعد كده القفيز الجواني ده.
احفظ ان السلك الاسود من ناحيه بره والاحمر من ناحيه جوه. دايما احفظ كل حاجه بفكها. ادي الترومبه وخط الصرف بتاعنا. اهو القفيز اهو، بتدوس عليه كده بالبنسه بيمشي معايا كده. بقت الكاوتشه دي في ايدي. فك بقى الكاوتشه دي. المفاجاه بقى، انا طلعت ايه من الكاوتشه دي؟ انا طبعا عملت الشغل ده قبل التصوير، دلوقتي بعيده تاني بس عشان اوريه لكم. انا طلعت ايه بقى من الكاوتشه دي؟ المفاجاه بقى، طلعت طوب بالحجم ده. ده مش الطوب الاصلي، التاني رميته يعني، بس طلعت طوب بالحجم ده. الطوب ده عباره عن مسحوق غسيل متجمد. تصدق يعني؟ بص يعني حوالي 2 سم مكعب. بص في الترومبه بقى، من هنا هتلاقيها نظيفه، من هنا هتلاقيها نظيفه. ممكن الترومبه طبعا نفسها تتفك اهي، في مسامير الانكي اهي، اهي ممكن تتفك وسهل قوي فكها وتركيبها يعني. وادي الكاوتشه بتاعتنا نظيفه، وده الفلتر من جوه المفروض ينضف برضه. بننضف الخط ده كله. هنقفل تاني بقى، لما نقفل هتفهموا اكتر الحكايه كانت ماشيه ازاي. دخل دي كده وماسك ده. هو القفيز ده بيبقى غلس شويه، بس دوس بالبنسه قوي هيمشي معاك كده. يبقى فاضل القفيز الجواني بس. دخلت دي كده في مكانها، بيتت اهي. طلع الترومبه في مكانها قبل ما تربط اي فزان. ثبت الترومبه الاول في مكانها. بدخل المسمار من هنا بيربط في الترومبه، والتاني اهو جنبه. ربطنا اهو المسمارين بتوع الترومبه كده. الترومبه بقت في مكانها. نريح بقى الخرطوم ده، نربط بقى القفيز الجواني. هنقفل بقى الخرطوم الخارجي.
اطفي. بس دخل اهو الخرطوم في مكانه. رجعنا خط الصرف اهو تاني في مكانه، خرطوم، ترومبة، ماسورة التوصيل، وجوه خالص الفلتر. نقفل بقى الظهر. نقفل بقى الظهر. مسامير الدايرة اهي، مسامير الدايرة اللي بتقفل الظهر. ونركب الخرطوم، بيبقى له ميزان كده بتربطه في مكانه. طبعا وكلنا عارفين ان احنا ممكن هنفتح بقى الفلتر كده، نطلعه ونغسله بقى على الحوض، ننضفه كويس، وننضف القناة ديت من جوه، ندخل اي حاجة وننضف اي مفك كده ونطلع اي حاجة نلاقيها، وبعدين نقفله تاني. يبقى نضفنا القناة بتاعة الصرف من ورا ومن قدام، من قدام من عند الفلتر، ومن ورا من عند ترومبة الصرف. اتمنى تكونوا استفدتم حاجة. وتنظيف قناة الصرف في الغسالة ده بيظبط منسوب المية اللي بتستقبله الغسالة، واللي بتعصر بيه، واللي بتغسل بيه، واللي بتطرده وكده هو. ويا رب تعرفوا تعملوها، او على الاقل تبقوا فاهمين ايه اللي بيحصل لو جبت فني يعملها لك يعني. المره الجايه هنتكلم عن تحويل الغسال السخان الغاز من حجاره لكهرباء. سلام.